ما بصدق شو هالبيت الحلو. ليكي معقول فادي البخيل عزمنا كلنا على العشاء؟ ايه شو عدا ما بدا؟ بتصدق انه انا كثير مستغربه. معقول؟ يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا بالصبايا، يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا يا اهلا بالشباب. ليكو السفرة صارت جاهزة، اعتبروا البيت بيتكم. ميرسي. حبيبي يا فادي، والله نحن بنشكرك من كل قلبنا على هالعزيمة. لا الله يديمك يا شيخ الشباب. يا حبيبي يا حسين، اهلا وسهلا. هلا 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 حبيبي، لك انا شو ما عملت ما بقدر كيفيكم. حبيبي القلب. ليكو الاكل صار على الطاولة، هلا كلوا لتشبعوا، ما تصغروا لي معدتكم. لك شو قصتكم واقفين على الطلبات؟ هلا تفضلوا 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 يا جماعة. تفضل تفضل، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. شريحة طيبة، شريحة طيبة، اهلا وسهلا. اهلا اهلا اهلا. وانا عم قول هالزلمه البخيل منين جمع مصرياته وعمل هالبيت كله. تفضل بكل. هلا يا جماعة، تفضلوا تفضلوا. شو قصتكم؟ لك بدي ايدك، تفضلوا بدوا ايديكم. شو مش عجبكم الاكل؟ يا استاذ فادي لحظة، عم تستلمنا ما في اكل. شو عم تحكي؟ يعني ما بصدق اذا الصحون فاضية وما في اكل على الطاولة وكل الزوط ما فيها شيء، على شو بدنا ناكل؟ لك اعتبروا انه الزوط فيهن اكل، واعتبروا انه صحون مليانين اكل، كلوا يا عمي كلوا انبسطوا. يا اهلا وسهلا، شرفتنا يا جماعة. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. ايه هذا الفتوش انا عامله كرمالها. فتوش ايه؟ ايه شوربة، شوربة حط شوربة. ايه انا انا لا بتحب الشوربة معي؟ ايه بس لا لا خلص ما نخلي شيء غير شيء يعني. سهلة يا هلا وسهلا. يلا كيسكم يا جماعة، كيسك يا دولي جوانا حبيبي انت، كيسك كيسك كيسكن؟ شو؟ شو كيسكن؟ إذا القنانة فاضية والكبايات ما فيهم شيء، لا في أكل ولا في شرب، شو كيسكن؟ لك شو؟ لك اعتبروا انه في ويسكي، لك اعتبروا انه الكبايات مليانين ويسكي واشربوا وانبسطوا يا جماعة. يلا كاسك الي، كاسك على الساحة حبيبي، كاسك يا جماعة، كاسكم خليكم يا رب. جي انت انا بعرفك بتحبها انت double. حبيبي. double. ايه بس لا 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 خلص شو لك جاي تعمل لي حالك؟ والله العظيم ما بتعرف تسكر انت. وحياة عيوني ما بتعرف. خلص يا خيي. ايه خلص خلص. يلا كاسكم من الاول جديد، كاسكم يا جماعة. اشربوا انبسطوا. كاسكم يا شباب. يلا حبيبي دايما يا ابو الفايد. بس تسكر هلا اطلب تاكسي، ما تروح تسوق هلا طبعا. وحياة عيوني انا. يلا ها اهلا وسهلا فيكم. بنمشي الفواكه. فواكه؟ يا اهلا وسهلا فيكم، شرفتوا. لك انتم صاروا وحدكم، كيف؟ ان شاء الله كل شيء كان عزوكم، ان شاء الله عجبكم العشاء. يا استاذ فادي بعدك مصر تستلمنا، وانا اكلنا هوا نحن. لك يا اخي ما قلت لكم اعتبروا انه في اكل واكلتوا، اعتبروا انه في مشروب وشربتوا. حبيبي يا فاد، نحن انبسطنا كثير بشوفتك. حبيبي حبيبي. لا لا اخ لك شو قصتك يا زلمة؟ ليش ضربتني وكسرت الاثنين؟ بسيطة خيي فادي، اعتبر انه شربنا وعد ما شربنا سكرنا وضربناك. كثير سلبي شو.